يا ليلي يا ليلي يا ليل، وربوني الحب الوطن والجود، وربوني عن حسن الضيافة، وربوني الوتر والعود، وانا شعر نقول بالظرافة. انا رابح مركان فنان من ولاية سمسيلة، رايح نشارك في المسابقة الوطنية للأغنية الوطنية للشباب بمناسبة ستينيات الاستقلال بأغنية ذات طابع نيلي، وندعو كل زملائي الفنانين أبناء ولاية سمسيلة للمشاركة في هذه المسابقة، لتعتبر فرصة لنا لإسماع أصواتنا في حب الجزائر، وشكرا.